وكان صلى الله عليه وسلم يمشي خلف أصحابه ويقول: خلوا ظهري للملائكة الروحانية، ويركب البعير والفرس والبغلة والحمار الذي بعض الملوك إليه أهداه. وكان صلى الله عليه وسلم يعصب على بطنه الحجر من الجوع، وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية، وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأباه. وكان صلى الله عليه وسلم يعرض عن اللغو، ويبدأ من لقيه بالسلام، ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجماعية، ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل، ويمدح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه.